أفضل إضافة أضفتها لل setup، وحسيت فعلا بفرق هائل في المونتاج والعملية والإنتاجية، كانت شاشة خارجية، وخاصة الناس الشغالين على اللابتوبات. إذا بدك تحسن شغلك بإضافة وحدة بس، جيب شاشة خارجية. واليوم أنا اشتريت أرخص شاشة لقيتها على أمازون، وعلى سعرها الرخيص فيها ميزات ما موجودة بشاشات أغلى منها بكتير. وهدول هن معلومات ومزايا الشاشة. أولا التصميم، ولا أحلى من هيك، إطارات الشاشة ولا أرفع من هيك، سمك الشاشة ولا أنحف من هيك. ثانيا شاشة من نوع IPS وسرعة استجابة 1 millisecond بدقة 2K ومعدل تحديث إطارات 75 هرتز وبحجم 27 بوصة. ثالثا موجود فيها كل الوصلات اللي ممكن تحتاجها، مثل وصلة ال HDMI ووصلة ال DP 1.4 وحتى وصلة ال audio لتوصيل السماعات، والوصلة الأحلى اللي ما راح تخطر على بالك وصلة ال USB Type C والبديلة لوصلة ال HDMI. وأنا موصلها على اللابتوب حاليا بهاي الوصلة، بس لما ركبت الشاشة طلع عندي مشكلة ما كنت حاسب حسابها، وهي حجم الطاولة الصغير. ال stand ماخذ حيز كبير على الطاولة وصاير الشغل صعب شوي، لهيك اشتريت حامل للشاشة مشان علقها واستغني نهائيا عن ال stand. وهاي هي النتيجة. والسبب اني اخذت حامل بذراعين هو اول ما يصير عندي شوية مصاري بدي جيب شاشة تانية، بس حاليا ما محتاج الذراع التانية، لهيك بدي فكها. وبس روابط المنتجات بتلاقوها في صندوق الوصف او التعليقات. سلام.